إذا كنت في نعمة تراها فإن الذنوب تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد سريع النقم. وإياك والظلم مهما استطعت، فظلم العباد شديد الوخم. وسافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من قد ظلم، فتلك مساكنهم بعدهم شهود عليهم ولا نتهم، وما كان شيء عليهم مضر من الظلم وهو الذي قد قصم. فلم تركوا من جنان ومن قصور وأخرى عليهم مطم، صلوا بالجحيم وفات النعيم، وكان الذين لهم كالحلم.